اهلا وسهلا فيكم بريسيبي فور سول. انا الشيف شربل من لبنان، مجوز، عندي 4 اولاد من صغرتها. بلشت بالمصلحه عمري 16 سنه، اشتغلت بكذا مطرح، ببيستري شوب وباوتيل وبريزورت، لحديت ما صرت شيف بيستري وشوكليت. وهلا حاليا انا باي ام اف من 21 سنه. انا امباسادور لكلبو بالميدل ايست. بلشت من سنه 2003 از امباسادور. بسافر على الميدل ايست، الشرق الاوسط، بخدم الزبونات، بعطيهم سبورت، تكنيكال سبورت والنو هاو. انا كنت اشتغل واتعلم مثل الشباب اللبناني. كان عندي بوش قوي كثير من العائله على المصلحه. انا هون بلشت اعمل ريسيرش وحاول قد ما في اجيب معلومات اكثر، وانقل من مطبخ لمطبخ وين في اقدر استفيد اكثر. كنت روح غير واشتغل عندهم. من وقتها انا هون اشتغلت بكذا سيكشن بالمطبخ والبيستري، لحديت ما قررت انه انا بدي اعمل بيستري شيف وشوكولاتيه. انا خيي اللي شجعني على المصلحه، هو اخذني شغلني معه بارت تايم. كنت اشتغل بعد الظهر او بوقت العطل، ونحن اجمالا بنحب العائله كثير. كان عندي قطعه بحبها كثير اسمها سكسي اموند، منا استوحيت هذا الطبق اللي انا بدي اعمله، اللي هو داكواز مع بودينج رايس، لانه كل الامات بالبيوت بتعمل بودينج رايس، بتعمل رز بحليب، وبعتقد موجوده بكل البيوت. نحن كثير بنحب قعده العائله، بنحب نطبخ مع بعض كثير، وقعدتنا طويله، بنجتمع على طول بالويك اند مع قعده طويله، مع الكبه الزغرتاويه، مع العرق، ودائما اكيد في بالاخر في ديسير، واللي هو بذكرنا دائما بالعائله. من هالمنطلق انا اجاني الطبق اللي بدي اعمله، انه يعلقنا شيء بالعائله. وحتى لو انا هلا تجوزت، صرت كبير، صار عندي اولاد، بحب اعملها مع عائلتي، بحب دل هالقصه ما تتغير، ندل العائله عائله على طول. صار معي قصه غريبه. كان عمري 22 سنه اشتغل بشيراتون الكويت، والشيف كان انجليزي اسمه شيف هاري. طلب مني من الطلبات تحضير ام علي. قلت له شو ام علي؟ ما بعرف شو ام علي. هون هو استغرب وبلش يعيط ويعمل ويشيل، جمع الموظفين علي وحسسني انه ما بعرف شيء. انا كنت ببدايتي اكيد، بس كمان حسيت حالي انه ما بعرف شيء بالمره. شو ام علي؟ اجتمعوا كل الموظفين، بنط شيف لبناني بيساعدني بالموضوع، بيقول له شيف انه نحن ام علي مش لنا، ام علي للمصريين. انا حسيت حالي هون انه لازم اتعلم، لازم اعمل ريسيرش، اعرف اكثر، استفسر اكثر عن كل الاشياء. ما قبلت انه دل هيك ما بعرف. ونحن لازم نكون تيم واحد، شيفيه مع بعضنا، لازم نكون تيم واحد، نساعد بعض، وهذا اللي يريحني اكثر، وهذا اللي بجرب اعمله انا هلا حاليا، لاقدر ساعد قد ما فيي بالتكنيكال سبورت. نصيحة من شيف متواضع مثلي: أهم شيء، أهم بارت بالريسيبي هي الريسيبي بحد ذاتها. ما فينا نقفي ولا مرحلة من أولها لآخرها، ما نقول إنه هاي شغلة صغيرة، لا، كلها تستمتع فيها من أولها لآخرها. أكثر دش بيهويني هو سكسي أموند، لأنه كان صعب شغله لنشتغله، وبده تأني مزبوط، بده تكنيك مزبوط، وبحس دايما بطعمته. تشوي بتمك هيك بتحس عم تاكل شيء مهم. من هون انا نقيت طبق اليوم، داكواز بيستاش مع بودينج رايس ومانجو فروتس. ريسيبي فور سول بيتعرفوا علينا اكثر ناس، على شخصيتنا، بفوتوا على بيوتنا، بيتعرفوا علينا عن قريب، بيصيروا يعرفوا نحن كيف بنفكر وكيف بنشتغل. انا اليوم قررت اصور على البحر، لاني انا ساكن بجبال، وبالنسبه لي انا البحر بيعني لي كثير، بكل تفاصيله، بالوانه، بالشيب تبعه، الوانه، الموج، طبقات الالوان. من هون انا بصير استوحي اعمل اشكال للديسير اكثر. انا احلى بارت بحبه بالدش اللي هو عند النهايه، لما بتبلش بدك تنقي الوان او تركب طبقه على طبقه، اي لاير مزبوط، شو الالوان اللي بتناسب تيبقى مرتب اليجونت، يعني يبقى كثير هيك لكجري اكثر.
هيدا البارت كتير كتير بيعنيني. هلا رجعنا على مطبخنا اللي نحن بنقضي كل وقتنا فيه اكثريه اوقاتنا. نحن هلا حنحكي عن الديسير اللي عم نعمله اليوم، وهو بودينج رايس نيست، مؤلف من 3 طبقات، 3 مراحل، 3 اقسام حنعملهم مع ورا بعضهم. رح نبلش اول شيء بالدكواز بيستاش، رح نحطها بالتارت شوكولا، تارت شوكولا هاند ميد. فينا نعملها بالبيوت اكيد، هين كتير. وبعدين بنحكي شوي عن الريسبي، شوي تفاصيل اكثر. وهلا رح نبلش بالدكواز بيستاش. عندنا اول شيء زلال وعندنا سكر، بدنا نحطهم مع بعضهم. بنرجع بنحط الانجريدينت الدراي انجريدينت اللي هن اللوز والسكر بودره مع بعض. واخر شيء بنحط البيستاش، بنسكبهم بقلب التارت شوكولا وعلى الفرن. هول رح نخلطهم مع بعضهم بالمكنه، وبنجهز هول اللوز والسكر مع بعضهم بدهم ينخلطوا. نخلطهم مع بعضهم مزبوط تيصيروا مدموجين مزبوط، يعني يبينوا شغله واحده مش شغلتين. اوكي، هول جاهزين. هلا بدنا نحط الزلال والسكر بالمكنه لنخفق الزلال، يصير عندنا ميرينج. خلصنا الزلال، هلا بناخذ السكر وبننزلهم شوي شوي. ننطر شوي عليهم تيبين الزلال صار بلش يصير ابيض ميرينج. بننزل السكر شوي شوي ليمسك مزبوط الميرينج. بنرشهم شوي شوي سكرات. بنضل عم نخفق ليدوب السكر بقلبها لتصير سموث، نحسها انه ميرينج قويه ومنا فارطه. بس يصير الميرينج جاهز، اوكي، بوقف خفق، نزل. لازم يكون الميرينج ماسك حاله مزبوط، اوكي. نصير ننزل الميرينج شوي شوي مش مره واحده. وبدنا نحرك. هلا بدي احط كل هول فوق الميرينج وارجع اخلط شوي شوي كرمال ما يهبط الميرينج. اهم شيء نضل عم نخفق ما يهبط الميرينج، اوكي. واخر شيء بدنا نحط البيستاشيو. اخر شيء البيستاش. كمان بنقلبهم شوي شوي كرمال ما يهبط، اوكي. اخر شيء حطينا البيستاش، شفتوا صار لونه كتير حلو، والمرينج جاهز لنسكبه بقلب التارت. نجيب كيس صب نسكبهم.
وهلا بدنا ناخذهم على الفرن حراره 160 10 دقائق ل 12 دقيقه. هلا رح نبلش بالمرحله الثانيه، البودينج رايس نيست. عندنا انجريدينت 4 انجريدينت: رز، مي، وكريم، وايت شوكليت. وايت شوكليت كالبو دبليو. بدنا نبلش نحط الرز والمي بناخذهم على النار نغليهم. بعد ما استوى الرزات اوكي بدنا نحط الكريمه ونرجع نغليهم على النار. نرجع بنردهم نغليهم على النار. مثل ما شايفين البودينج رايس صار مع الكريمه جاهزين. وبدنا نحط الوايت كاليتس كالبو فوق الرز. وهلا بدنا نحركهم مزبوط تينمزوا مع الرز والكريمه. بنحرك شوكولا مزبوط ياخذوا مع بعضهم كلهم سوا. وبدنا نسكبها بالمول سيليكون الموديل اللي بدنا اياه. بننقي الموديل اللي بدنا اياه وبنسكبها. بدنا نسكبهم مش نعبيه على الاخير لانه حيجي المانجو فوقها كمان. وبنحطها شوك فريزر. هلا رح نبلش بالمرحله الثالثه الاخيره اللي هي مانجو كونفي. مانجو مع كليكوز جاهزين منزينين. نرجع بدنا نحط فوقهم السكر، واخر شيء بعد ما بيغلوا بنحط البيكتين اللي مخلوط مع السكر. رح نحطهم بالكسرول لنجهزهم. بنحط السكر فوقهم وبنحطهم على النار. بنحطها على النار بنغليها. من بعد ما غليوا المانجو والسكر بدنا نحط البيكتين والسكر فوقهم ونرجع نغليهم غلوة صغيرة على النار. بنحركهم ونرجع بنردهم غلوة صغيرة على النار. هون عملنا المانجو كونفي لنحطها بين الدكواز والبودينج رايس تعطي طعمه. يعني فينا مثل مربى المانجا. اوكي اكيد فينا نعملها بالبيوت. وبدنا نسكبها بين الدكواز والرز البودينج رايس. بدنا نسكب الكونفي فوق الرز اوكي تيكون في عندنا طبقة المانجو بين الدكواز وبين الرز. بنرجع بنحطهم بالفريزر لتجمد مزبوط لنقدر نشيلها من السيليكون. إذا كان عندنا شوك فريزر ما في مشكلة.
بعد ما خبزنا الدكواز بالتارت، اوكي، جبناهم حطيناهم هون، وعندنا المانجو مع البودينج رايس جاهز. بدنا نغطسه بالجلاساج، اوكي، نريحه نتفي لينزل الشوكولا منه، نرجع نحطه على القطعه فوق. فينا نحطها هون اذا الشوكولا عم يشرشر زياده، اوكي، اريح لنا هون. بس تنشف مزبوط نرجع بنشيلها وبنحطها على القطعه، اوكي. اخر بارت من هالديسير اللي هو الديكوريشن، جبنا جولد شوكليت ذوبناه على حراره 45 لنعمل له تامبرينج. تامبرينج يعني لازم يطلع 45 ينزل على 30 لنقدر نعمل فيه ديكوراسيون يلي بدنا اياه، اوكي. والحراره لازم تكون 30 بالضبط. بدنا نعمل نفس الديكوريشن نست هون بالنص على بلاك مجلد من الفريزر. هي ديكوريشن عندنا ديكوريشن من موناليزا كريسبر، عندنا ميلك وايت ودارك وروبي وسولتد كراميل. رح نزين بالميلك. هلا خلصنا الرايس بودينج نيست اللي هي مؤلفه من تارت شوكولا بقلبها دكواز بيستاش وفي مانجو بين الدكواز بيستاش مع البودينج رايس، وعملنا الجلاساج والديكوريشن، وهلا صرنا جاهزين لنقص وندوق.